إخواني أخواتي المشاهدين متتبعين عقارات الصحراوي بفاس، اليوم بحول الله غتشوفوا معايا شقة بأرقى الأحياء، طريق عين الشقف، قرب من بلونكو من المسجد ديال الجوامعة. جاتنا في meuble من R plus 4 في الطابق الثالث، كيتواجد فيه l'ascenseur وال garage. هذا المدخل الرئيسي ديال هاد الشقة اللي جاتنا بجوج ديال الواجهات، ثلاثة ديال البيوت وجوج ديال الحمامات وصالون و séjour. المساحة في هاد الشقة 99 متر. خليكم معنا باش نديرو رؤية شاملة لجميع المرافق في الشقة. الصالون مع ال séjour كما كتلاحظ معايا مفروق بهاد ال design ديال الجبس، faux plafond كما كتشوف ب les spots. جاتنا بهاد النافذة الكبيرة. هاد الشقة راه فيها بعض التعديلات، بحال كان راكب la clim وزولوه كيبقاو les chevaux ديالو، بحال فوق من الشرجم الخاميه كيكون فيهم ال chauffage، بحال كما كتشوف معايا l'installation ديال التلفزيون، داكشي بسيط. الشقة اللي المساحة ديالها 99 متر وجاتنا قريبه على جميع المرافق، اللي الشقق في هذا الموقع هذا نادرين، قريبه على بلونكو وعلى المسجد ديال الجوامعه وعلى جميع المرافق اللي تحتاجها في اليوم ديالك، بحال كارفور، بحال الطاكسيات، بحال جميع الاتجاهات اللي بغيتي تمشي. هذا الحمام الرئيسي ديال الدار كما كتشتي معايا جانا مفروق بالالومنيوم. هنا كيتواجد vasque. الفيديو ديالنا بالكامل تلقاوه على اليوتيوب في عقارات الصحراوي بفاس. vasque عصري كما كتشوف معايا بالرخام ديالو والمرايه، تحت منه خزنه الصبيبطات ديالك. هذا المطبخ جانا مجلج حتى ال plafond بجوج ديال التقسيم من الفوق ومن التحت. جاينا بانكو كبير متسع. الشقة كتواجد في الطابق الثالث في meuble من R plus 4. المساحة 99 متر. اللي بغى يشوف هاد الشقة في عين المكان ما عليه الا يتصل بينا بالنمرة اللي على الفيديو. هذا البيت الاول جانا بجوج ديال البلاكارات، كيتواجد فيه حمام مقسوم كما لاحظتي معايا بحال الحمام الاول بالالومنيوم. البيوتا بثلاثة فيهم بلاكارات. اللي بغى يشوف هاد الشقة في عين المكان ما عليه الا يتواصل معنا بالنمره اللي على الفيديو في الواتساب. ما تنساوش الاشتراك معنا باش يوصلكم دائما الجديد في مجال العقار. الثمن 62 مليون. هذا البيت الثالث les placards كما كتشوف معايا راه مفروق بالالومنيوم ديالو. والى فيديو جديد ان شاء الله.